السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يعني الحصة اللي فات كنا وصلنا حتى لهنايا، يعني كنا دائرة الرنين، قلنا درسنا شدة التيار يعني بدلالة أوميغا. بطبيعة الحال كنهضر دائما على ار ال سي، خدينا ار ال سي ودرناه في واحد جينيراتور دو كورون التيرناتيف، يعني تيار متناوب. كنا التيار عندنا هنا، كانت عندنا ار هنا سي فولي، وكانت ال و ار بون هنا ما خديناهاش، وخدينا السي يعني، واستنتجنا هاد الممانعة. رجعوا للفيديو اللي قبل ودرسنا هاد الممانعة، يعني هاد الممانعة هادي عندنا هنا، وخدينا هنا درسنا هاد التيار بدلالة أوميغا، لأن التيار عندنا بدلالة أوميغا درسناه، ها هو هذا بحال هاد الشكل، يعني هاد التيار درسناه بدلالة أوميغا وعطانا هاد الميبيا. هنا عندنا واحد القيمة قصوية غنسموها إي صفر، وهذه هي الرنين. عند الرنين كيكون التيار قصوي، كيكون هذا كيساوي صفر، عافين خديناه، هذا كيكون قصوي يعني هذا كيكون صفر، واستنتجنا أن هاد المعادلة عندنا ال سي أوميغا كتساوي واحد. كنقراو عليها بهذا الشكل، ال سي أوميغا كاري إيكال أ. دابا غادي نزيدو خطوة لقدام، غادي نشوفو عند الرنين شنو هي زد وشنو هي في. داكوغ، ديك في لو ديفازاج بين التيار والتوتر، لأن غيتذكر لأن إي خديناه في الأول هو إي ماكس كوسينوس أوميغا تي بلس في، سي سا. وقلنا باردون التيار خديناه هكا، والتوتر خديناه أو هو أو ماكس كوسينوس أوميغا تي بلس في. وقلنا هذا فرق الطور بين التيار والتوتر. هاد في كنا خرجناها طونجونت في هي ال أوميغا موان 1 سور سي أوميغا سور ار إلا كتذكرو. وكوسينوس في خديناه هو ار بون كوتي اوبوزي كانت ار سور زد. واخا الوغ غادي نكملو. الوغ عند الرنين اش كيكون عندنا ال اوميغا موان 1 سور سي اوميغا ايكال زيرو. اش كتبقى لنا؟ اي زد كتساوي جذر ار أس 2، اي زد كتساوي ار. ها وحده عند الرنين. وكذلك عندنا ار هي زد. واخا غادي نرجعو لهنا، الكوسينوس طونجونت، هاد طونجونت في إيكال هذا صفر، هي صفر على ار هي صفر، أي في كتساوي صفر. دونك في كتساوي صفر، كوسينوس في هو واحد، دونك ار هي زد. كنرجعو لها نفس كيما خدينا كوسينوس في كوسينوس صفر. شحال هو كوسينوس ديال صفر؟ كوسينوس صفر هو واحد، أي ماذا؟ أي ار على زد كتساوي واحد، أي ار كتساوي زد. هذه راه برهنا عليها بعدا من خلال هذه، دونك بجوج طرق. دونك عند الرنين حنا اش غادي نشدو؟ اللي مهم عند الرنين عندنا هاد العلاقة، وهادي طونجونت في كتساوي صفر، وعندنا زد كتساوي ار، دونك زد كتساوي ار. حنا غادي نعقلوها على هادي وهادي حتى هادي حبابة في كوسينوس في. دونك ثلاثة ديال لي بوان من خلال هادي طونجونت في وفي كيساوي صفر، والزد هي ار. الممانعة كتبقى هي المقاومة. واضح؟ دونك اون فوا سوسي اي دي، هذا هو الرنين عندنا. وعند الرنين ها هو كيكون هذا ماكس، لقاش كتكون هذه صفر، والقسمة لقاش عندنا شنو؟ عندنا او، عندنا اي كتساوي او على زد، هي او على جذر ار أس 2
زائد ال أوميغا ناقص واحد على سي أوميغا أس 2. واضح؟ دونك هادي فاش كتكون صفر هذا هنا ناقص ياك، فاش كتكون هادي صفر هذا هو الرنين. اش كتبقى؟ كتبقى اي هي اي ماكس، كتكون هي او على ار، جذر هذا صفر كتبقى جذر ار هي ار. دونك هذا هو التيار اللي عندي هنا. هذا نكتبو هنا، نكتبو هكذا هنا، هاد او صفر هو او على ار. واضح؟ دونك هاد ماكسيموم مزيان. عند الرنين اوميغا زيرو راه عندنا العلاقه ال سي اوميغا صفر كتساوي واحد عند الرنين. يعني هادي الا كانت صفر غادي نخرجو منها هادي. دونك هادشي اللي عطا الله هنا. الوغ غادي ندوزو لواحد القضيه مهمه. غادي ناخد انا هاد اي صفر ونقسمو على جذر اي 2 صافي، وغادي نحسبو. دونك الا كانت هنا اي صفر، اي صفر على 2 مثلا هنا غادي ندير هاد الخط وغادي نلقى جوج ديال اوميغا، يعني السرعه الزاويه هادي لا بولساسيون ولا النبض. النبض هذيك اوميغا هي النبض. دابا نشوفوها شكون بالضبط. بون جي سي دو فوار. دونك عندي جوج ديال لي زوميغا، هادي اوميغا واحد وهادي اوميغا 2. لاحظوا هادو سكون ابيل لي فلتر، يعني المصفات. يعني احنا عندنا واحد الاوميغا بين هاد في واحد المجال اي واحد اي جوج. دونك احنا في هاد المجال غادي نحسبوا هادو عندهم نفس هاد التيار ديالهم اللي كاين هو يصفر على جذر 2. الوغ هنا غادي نحسبوا واحد المقدار جديد غادي ندخلوه هنا. داكور؟ الوغ on va faire nos calculs. لاحظوا اش عندي هاد التيار ها هو هذا. غادي ننطلق من التيار ديالي. عندي او، هادي او على جذر ال زائد ال اوميغا ناقص واحد على سي اوميغا، سي سا ايكال في هاد النقطة بالضبط هو اي اللي هي اش انا بغيتها هنا اي صفر على جذر 2. دابا هنا غادي نحسب، انا غادي نشوف نخرج هاد جوج اوميغات. صفر كتساوي هاد القيمة هادي. الوغ هنا كاين بليزيور فاسون دو فير لا بروسيدور. عندنا جوج جذر هنايا في هاد او، عندنا هاد الاو اي، هاد الاي غادي نعوضوه. ها هو هاد او، ها هو قلنا هو او على او صفر، قلنا هو او على ار، هو هذا ياك. دونك الى قسمنا على جذر جوج غادي نقسموه على جذر جوج هنا. دونك هاد جذر جوج نقدروا نقولوا هذا هو او على جذر 2 في ار. متفقين معايا؟ قلنا هذا او على ار. دونك اي صفر هو او على ار. قسمنا، هو في الحقيقه راه مشينا من هنا. الله يرضي عليكم باش ما يغلبكمش هذا الشيء غادي يسهل. بسطوه. عندنا او ها هي اي صفر كتساوي او على ار. لقاش عند الرنين هاد الزيد كلها كتولي هي ار هنا في هاد النقطة اوميغا صفر. دونك انا عندي او على ار. انا اش باغي باغي انا اي صفر على جذر 2، يعني قسمت على جذر 2 حتى هذه نقسمها على جذر 2 اللي هي او جذر 2 على ار. هذاك الشيء اللي بغيت انا. دونك غادي نحيد هذا ونحيد هذا، يبني واحد على جذر ار أس 2. جو ميكسكوز انا راه كاينه أس 2 ار أس 2 زائد ال اوميغا ناقص واحد على سي اوميغا أس 2 كتساوي واحد على جذر 2 ال. ياك غنكمل الحساب. جي فاس سوسي. دونك اش عندي؟
هاد العلاقة غادي نديرها أس، غادي نقلبهم بعدا، يعني جذر ار أس 2 زائد ال أوميغا ناقص 1 سي أوميغا أس 2 تساوي جذر 2 ار. متفقين معايا؟ هادو قلبت هاد الكسر. جو كونتيني. ياك غادي ندير كلشي أس 2. اش غادي دير؟ غتولي عندي ار أس 2 زائد ال أوميغا ناقص 1 على سي أوميغا أس 2 كتساوي جذر 2 أس 2 هي 2 و ار أس 2. هذه أس 2 هي 2 وهذه ها هي. اللوحة ديال هاد الطرف ال أوميغا ناقص 1 على سي أوميغا أس 2 كتساوي 2 ار أس 2 ناقص ار أس 2. شحال غتبقى هنا؟ ار أس 2. عاود غندخل الجذر ال أوميغا ناقص 1 على سي أوميغا كتساوي ار، ياك بحال هاد الشكل. يقدر واحد يقول لي هنا راه تقدر تكون سالبة ولا موجبة، يعني زائد ار أو ناقص ار. داكور. دونك غادي نمشيو بهاد الحالة، لقاش غير إما زائد ار أو ناقص ار، حنا غادي نمشيو بزائد ار. والحالة الثانية غادي تكون بناقص ار، دونك نمشيو بزائد ار. لأن القيمة، نلاحظوا علاش درت هاد القضية، لأن جذر مربع أ أس 2 هي القيمة المطلقة ل أ، إما ناقص أ وإما زائد أ على حسب. دونك جوج الحالات. دونك هنا هادي الجذر، إما هادي هنا هادي هي أ، إما هذا وإما المقابل ديالو. دونك غادي نمشي أنا بعدا بهادي ونشوف اش تعطيني. غادي نوحد المقام ال أوميغا ال سي، شوف أنا غنضربو في هذا ال سي أوميغا أس 2 ناقص 1 على سي أوميغا كتساوي ار. أي ماذا؟ غادي نجيب هذا لهنا، أي ال سي أوميغا أس 2 كتساوي ار سي أوميغا ناقص 1 هنا، ما نزربوش ياك، ناقص 1 كتساوي ار سي أوميغا. ما درنا والو هنا، جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين. هذه في واحد ها هي وهذه في هذه ها هي. داكور. جو كونتينيو. يعني أن ال سي أوميغا أس 2 ناقص 1 ناقص ال سي أوميغا كتساوي صفر. هذه معادلة من الدرجة الثانية بمجهول واحد، المجهول هو أوميغا. دونك غنديرو دلتا. شنو هي الدلتا؟ هي بي كابي، ها هي بي، هي ناقص ار سي على الكل أس 2 ناقص 4 أس سي. ناقص 4 فاش؟ هي هذه ال سي في 1 سي ناقص 1 هنا. صافي؟ بي كاري ها هذه هي ها بي وهذه هي سي. كاري موان 4 بي سي، ولا بي كاري، جو ميكس بي كاري موان 4 سي. شنو هي السي؟ هي ناقص 1. هي ناقص 1. دونك شحال تعطيني هنا؟ اش تعطيني هنا؟ هذه هي ار سي أس 2 وهذه ناقص زائد هي 4 ال سي. سي سا 4 ال سي. دونك اشنو نزيدو نكملو؟ دلتا. Bon, je vais voir. Je vais pas tout détailler, je crois. ولا ندوزوهم بعدنا ما نديرولهم، يا ندوزوهم. On n'y peut rien. Delta 4. Alors, غادي نعملو هنا بالسي سي فو فولي. سي ها هي السي، ولا بالسي كاري. لاحظوا ار كاري بلس 4 ال سور سي.
لاحظوا الا درت هذه هنا هذه ولا دخلت انا لهنا هاد السي مع هاد السي غتمشي غتبقى لي 4 اسي. غنخليوها بهذا الشكل. هذه دلتا كتبان موجبه لان كلشي هذا موجب. دلتا موجبه اذا حلين دلتا اكبر من صفر اذا جوج الحلول ياك. الحلول الاول الحل الاول غادي ناخذ انا اوميغا اوميغا علاش درت الاوميغا يعني لقيت الحل اللي خديت قبيله في المعادله راه قلنا اما زائد ا واما ناقص ار على اي. اشنو هي موان بي هي ار سي بلس راسين دو دلتا سور 2 سور 2 ال سي. هذا الحل الاول. والحل الثاني واحد جوج هو ار سي ولكن هنا موان دلتا سور 2 ال سي. الوغ غادي نخرج انا غير هذا والاخر ندير له الناقص. كلير. Je vais pas me casser la tête. Alors j'efface ceci. Alors, غادي نقلبوا على اوميغا 1. اوميغا 1 هي ار سي بلس الراسين كاري دلتا هي سي كاري ار كاري بلس 4 ال سور سي. D'accord? Sur 2LC. لاحظوا هاد السي غنخرجها على برا هي ار سي بلس سي الراسين كاري دو ار كاري بلس 4 ال سي الكل على 2 ال سي. غادي نختزلو بالسي اش غادي يبقى لنا ار بلس الراسين كاري دو ار بلس 4 ال سي le tout sur L. Voilà oméga 1 2 A1. ها وحده. الاخر اش غادي يكون الفرق؟ غادي يكون ناقص. سيتادير اوميغا 1 2 هاد اوميغا 1 2 ما غيكون الفرق بيناتها غير بالناقص. لقاش اوميغا 1 2 فيها غير ناقص هنا. يعني غادي يكون ناقص هنا. هي ار ناقص ار كاري بلس 4 ال سي سور 4L sur C, le taux sur L. D'accord. Donc, جوج الحلول اوميغا 1 هي اوميغا 2 هي ولكن واش بجوج غنحتفظوا بهم؟ اوميغا كي دايره عدد موجب فهمنا عليه. اوميغا في الطبع ديالها سيت اون بيلساسيون دونك عدد موجب. هذا موجب ما عليه هضره غادي نحتفظوا به ولكن هذا ردوا البال مزيان. شوفوا هذه ار وهذه ار كاري بلس إلا خرجت من تحت لا راسين كاري للفريد راه غتكون كبر من ار. يعني أن ار صغر من جذر ار كاري بلس 4 ال سي. لاحظوها غير بالعين كاع بلا ما نقلبوها. المهم إلا بغينا نقلبوها نديرو هادي وكاري وغتبان. ها لاحظوا هادي وكاري نحيدو هكا حنا كاع نديرو رسمة ما عرفنا والو. ها واش ار كاري صغر من ار كاري بلس 4 ال سي؟ غتقولوا لي وي. ها ار كاري راه صغر من هذه لقاش زدنا لهاد ار كاري زدنا عليها 4 ال سي ولا دخلنا لا راسين هذه غتولي هي ار. دونك ار صغر من هذه فعلا. ها اذا هذه صغر يعني ان هنا ار صغر من هذه من راسين كاري دو ار كاري بلس 4 ال سي اي ان ار ناقص راسين كاري دو ار كاري بلس 4 ال سور سي صغر من صفر. اي اوميغا 1 2 اصغر من صفر وهذه ما عندناش غرض بها. دونك غادي نحتفظوا بها الحل الواحد. الحل الثاني دونك هذا الحل الواحد. الحل الثاني شنو هي المعادله؟ شنو هي المعادله اللي كانت عندنا ديال الانطلاقه؟ ها شنو هي المعادله؟ المعادله اللي كانت عندنا في الانطلاقه هي فاش لقينا ال اوميغا كاري ياك موان 1 سور سي اوميغا سي صح. لقيناه كيساوي بلوز او موان ار. دونك حنا دابا دوزنا بلوز دابا غندوزو موان. الحالة الثانية قبيله خدمنا بار دابا نخدمو موان ار. واخا دونك لا ميم شوز غادي نمشيو ال اوميغا كاري موان زائد تيغال موان ار سي اوميغا سي صح. غادي ندخلوها لهنا غتولي ال اوميغا كاري ونجيبوها حدا هادي بلوس ار سي اوميغا موان زان ايكال زيرو. غنديرو الدلتا هي بي كاري ها هي ار سي كاري
moins 4C à L. C'est ça? L fois moins 1. C'est ça? 4AC. B carré moins 4AC. Et il y a chelou. Et il y a RC. Il y a quelque chose qui ne va pas, je crois. RC oméga. D'accord. Bon, il y a RC carré. Moins 4. Ou la plus 4. L. Moins. Donc, delta, c'est la même. D'accord? Delta, bhal, c'est. Alors, attendez. Voilà. Delta, c'est la même. D'accord? Delta, moins RC. Donc, il y a quelque chose qui ne va pas dans mon delta. R plus 4, LC. LC. Delta, RC carré, moins 4, LC. Et là, il manque un C. B carré, moins 4, AC. LC. C'est ça. Je crois que c'est ça.